اذا نمشيو لي كوردوني سفيريك. اول حاجه نطراسيو لو روبير كارتيزيان ضروري، ومن بعد غادي ناخدو ان بوين ام دو ليسباس. يعني كمثال كناخدو لو بوين ام هنايا، يعني ممكن ناخدو هنا ممكن ناخدو هنا، غير باش يكون الشرح مزيان تناخدو لو بوين ام في هاد البلاصه هادي. فغادي نديرو لا بروجيكسيون ديال ام على لو بلان او اكس ايغريك كيف ما درنا مع لي كوردوني سيلندريك. غادي نحصلو على واحد لو بوين نسميوه اش. غادي نرسم لونغل تيتا. لونغل تيتا هي لونغل اونتر لو فيكتور unitaire او زد et le vecteur unitaire ER أو le vecteur OM. donc OM مع EZ. بالنسبة للونجل في هو لونجل entre EX et OH. ثم من بعد نطراسي لي فيكتور unitaire. لو بروميير فيكتور unitaire هو ER، يعني اللي يكون مع لو فيكتور OM. ان فيكتور unitaire ER اللي غنسميه ولا اللي كيساوي OM فيكتور على OM distance. ثم لو فيكتور E تيتا. لو فيكتور E تيتا ماشي بهذا الشكل هذا. دونك لو فيكتور E تيتا غادي يكون perpendiculaire على le vecteur ER dans le sens de rotation du vecteur θ. دونك شوف معايا θ راه l'orientation ديالها بهذا الشكل هذا من EZ vers ER، وبالتالي حتى θ غتكون نفس الشيء. ثم آخر فيكتور اللي هو لو فيكتور E phi. لو فيكتور E phi perpendiculaire على OH، عمودي على OH dans le sens de rotation du vecteur phi اللي هو هذا. إذن les trois vecteurs de la base sphérique هما les vecteurs ER Eθ E phi. Et les coordonnées sphériques هما R θ et phi. بالنسبة ل R supérieur ou égal à 0 donc غتساوي 0 إلا كان لو بوين M منطبق مع لو بوين O. بالنسبة ل θ varie entre 0 et pi. et بالنسبة ل phi varie entre 0 et 2 pi. بالنسبة لو فيكتور اللي رسمته بالأحمر اللي سميتو ان، هذا راه نابارتيان با على باز سفيريك. علاش رسمتو هذا؟ رسمتو فقط لأننا غادي نحتاجوه فاش نبغو نديرو لي غولاسيون اونتر لي كوردوني سفيريك اي لي كوردوني كارتيزيان، كذلك لي غولاسيون اونتر لا باز سفيريك او لي فيكتور دو لا باز سفيريك اي لي فيكتور دو لا باز كارتيزيان. درتو ولا لاحظتو هاد او ان هذا، هاد او ان هو نفسو هذاك او ار اللي كان في لي كوردوني سيلندريك، وهاد او في هو نفسو داك او تيتا اللي كان في لي كوردوني سيلندريك. متفقين هنايا؟ وهاد في هذا هو نفسو تيتا اللي كان في لي كوردوني سيلندريك. ولكن كيف ما قلنا السميات ما عندنا ما نديرو بهم، لانه طبيعة الحال ماشي بالضرورة تلقاو هاد الاسماء هادو. يعني هنا مسمين او ار او تيتا او في، كاين اللي كيسمي اسماء اخرى. اللي تهمنا دائما هو المعنى ديال الاشياء. او ار شنو هو لا ديفينيسيون ديالو، او تيتا شنو هو بلا ديفينيسيون ديالو، و او في اشنو هو بلا ديفينيسيون ديالو، ماشي بالاسماء ديالو. بالنسبه لهاد التسميه اللي هي لي كوردوني سفيريك، علاش؟ هنا بكل بساطه الى عقلتو سابقا في لي كوردوني سيلندريك كان عندنا ار كي ابارتيان 0 بلس لانفيني، وكان عندنا زد كي ابارتيان ار، وكان عندنا كذلك شنو هو الاخر تيتا كي فاري دو 0 دو بي. دونك تيتا اللي عندي هنا ماشي هي تيتا اللي كانت في لي كوردوني سيلندريك. المهم شنو درنا حنا باش نديرو التبرير ديال داك الاسم؟ خدينا بالنسبه لار دي فالور دو ار من 0 حتى لار. ماشي بالضروره من 0 حتى لار كبيره، ممكن تاخذ غير واحد الانترفال تفاغيي في ار اللي بغيتي داك الانترفال. حنا مثلا هنا غادي ناخذ نفس الشيء من 0 حتى لواحد القيمه ديال ار كبيره مثلا. وبالنسبه لتيتا فاغي دو 0 بي ما غاديش نقربوا ليها، وبالنسبه لفي كي فاغي دو 0 دو بي ما غاديش نقربوا ليها. اذا الى جمعنا tous les points qui vérifient que R varie de 0 à grand R, θ varie de 0 à pi et phi varie de 0 jusqu'à 2pi, غادي نحصلوا على une sphère. في الاخر غادي نحصلوا على une sphère. السؤال هو علاش هاد θ هادي فاغي دو 0 à pi وما كتفاغيش من 0 حتى ل 2pi؟ هنا الا θ فاريات من 0 حتى ل 2pi غادي نحصلوا على واحد النقط في هذيك لا سفير اللي كيتعاودوا. الا عقلتو مزيان في لي كوردوني سيلندريك كنا كنلونو نقط اولا كنلونو بشويه بشويه حتى جمعنا في الاخر واحد لو سيلندر. فهنايا كافي اننا تيتا تفاغي من 0 حتى لبي باش في الاخر نجمعو اون سفير. وإلا كملنا المجال اللي هو بي حتى ل 2 بي
بالنسبة لتيتا غادي نلقاو أننا نقط لي ديجا رسمناهم وكملنا بهم اون سفير كنعاودو كنجمعو فيه مرة أخرى بحال لونا المرة الأولى وكنعاودو نلونو المرة الثانية. لذلك في هاد الحالة هادي تيتا كتفاريي غير من زيرو حتى لبي. واخا القضية ماشي مهمة في لا ميكانيك دو بوان، ما تهمناش هادشي. المهم بالنسبة للوتي ديال لا سوماسيون ديال لي بوان كونتينيو كيفاش كنجمعو لي بوان كاملين، يعني هاد القضية كنقولها غير شفويا. كنقول لكم كنلونو لي بوان اولا كنجمعو لي بوان في الاخر كنجمعو اون سفير اولا كنجمعو ان سيلندر. غادي نشوفو في الالكترومagnétisme انه لوتي باش كنجمعو، يعني باش كنحسبو لو فوليوم دون سفير لو فوليوم دان سيلندر هي لانتيغرال. المهم هاد الامور هادي ماشي مهمه بالنسبه لينا في لا ميكانيك دو بوان ماتيريال، حتى ان تيتا فاري دو زيرو بي في فاري دو زيرو جوسكا دو بي هادشي ما غير مهم. ولكن فاش نوصلوا للشابيتر ديال الالكترو ستاتيك غادي تكون هاد القضيه هادي انتريسونت. اذا غادي نديرو لي ريلاسيون اونتر لي كوردوني سفيريك اي لي كوردوني كارتيزيان باش في الاخر نعرفو نحدو لو فيكتور بوزيسيون فيكتور فيتاس اي فيكتور اكسيليراسيون. باش نقدروا نحدوا هاد لي ريلاسيون غادي خصنا نديرو دي فيغور بلان كيف ما درنا في الحاله ديال لي كوردوني سيلندريك. هاد المره غادي ناخدو هاد لو بلان هذا كومبوزي دو لاكس او زد مع لو فيكتور اولا مع لا دروات او اش. دونك شوف معايا مزيان، هاد لاكس هذا غادي نسميه شي سميه، مثلا نسميوه مثلا دي، صافي. دونك غادي يكون بالشكل التالي: لا دروات دي بيربونديكولير عليها زد لاكس او زد. شوف معايا بيناتهم شنو كاين. كاين لو فيكتور او ام ولا لا ديستونس او ام اللي ناخد لو بوين ام هنايا، وغادي تكون لا ديستونس ما بين ام و او كتساوي بوتيت ار. لاحظ معايا ان لونغل تيتا هو لونغل ما بين او زد اي او ار، دونك لونغل تيتا غادي يكون هو هذا. لاحظ معايا ان لا بروجيكسيون ديال ام على هاد لا دروات دي هي اش كبيره، غادي نسمي لا ديستونس او اش نسميها بوتيت اش. دونك هنايا غادي ندير لا بروجيكسيون هنا غادي تعطيني بوتيت اش، اي لا بروجيكسيون دو ام على زد غادي تعطيني لا كوردوني زد ديال لي كوردوني كارتيزيان. دابا نقدر نحدد لا بروميير ريلاسيون اللي غادي تنفعني واللي هي اشنو كتساوي. دابا نحسبوا الكوسينوس دو تيتا. كوس دو تيتا شنو تيساوي؟ تيساوي زد مقسوم على ار. سينوس دو تيتا شنو تيساوي؟ كيساوي اش مقسوم على بوتيت ار. دونك هادو اول ريلاسيون غادي نحتاجوها. غادي نتخاصيو ان دوزيام بلون اللي هو لو بلون او اكس ايغريك. دونك هذا هو نفسه لا فيغور بلان اللي كنا درناها في لي كوردوني سيلندريك. هنا اكس ايغريك بيناتهم شنو كاين اش. دونك غادي ندير هنا لو بوين اش. لا ديستونس او اش شنو هي بوتيت اش. لا بروجيكسيون ديال اش على لاكس او اكس كتعطيني اكس، et la projection de h à l'axe OY كتعطيني Y. Donc l'angle entre OX et OH كتساوي phi. Donc l'angle entre OX et OH كتساوي phi. هنا عفوا X و Y قلبتهم. نقدر نديرها بهاد الشكل اللي درت انا دابا، ولكن غادي خصنا نديرو دي موديفيكاسيون. المهم نخليو حنا بهاد الشكل هذا، هنا Y وهنا X. نخليو لي دغوات مثلا بحال هكا، وفي لا بروجيكسيون هي فين نكتبو هنايا Y وهنايا X. لونغل اونتر او اكس او اش كتساوي في. دونك لونغل اونتر او اكس او اش كتساوي في هي هادي. دونك غادي نحسبو دابا الكوسينوس دو في اشنو كيساوي. كيساوي اكس مقسوم على اش ثم سينوس دو تيتا سينوس دو في عفوا سينوس دو في كيساوي إيكغيك سور بوتيت اش. واحد لا فاريابل اللي ما كتهمناش اللي هي بوتيت اش. بوتيت اش راه ما داخلش في لي كوردوني سيلندر سفيريك. اذا هنا نحاولوا نقصيو هاد بوتيت اش لانه ما عندنا ما نديرو بها. في هاد الحاله هادي غادي نجيو لهاد الكوسينوس دو في وغادي نخرجوا اكس. عطيني اكس كتساوي اش فوا الكوسينوس دو في يساوي. بالنسبه لاش غادي نعوضوها من هاد لا ريلاسيون هادي. تعطيني اش كتساوي سينوس دو تيتا فوا بوتيت ار. دونك غتبقى ليا سينوس دو تيتا اولا ار فوا سينوس دو تيتا فوا الكوسينوس دو في. دونك هادي لا بروميير ريلاسيون
il y a la relation entre x et les coordonnées sphériques. Nous avons y, les ناخدوها من هنايا. Donc y égale à h fois sinus de phi. قلنا بلي h كتساوي sinus de θ fois r, donc غتبقى لي r fois sinus de θ fois sinus de phi. Donc هذه la deuxième. بقى لينا z. z غادي نخرجو من هنا مباشرة. z يساوي r fois الكوس de θ هذه مباشرة. z يساوي r fois le cosinus de θ. Et هذه هي la troisième relation. Passons aux relations entre les vecteurs des bases. غادي ناخدو نفس les figures planes, ولكن هاد المرة في بلاصة ما نطراسيو لي كوردوني غادي نطراسيو لي فيكتور unitaires. بالنسبة لهاد الأولى لي فيكتور unitaires اللي غادي يكونوا فيها هما EZ, ER، هنا غادي يكون EZ، هنا غادي يكون ER، وبالنسبة ل OH شنو غادي يجي في بلاصة؟ غادي يجي هاد لو فيكتور اللي درتو بالأحمر اللي هو EN. وغادي نديرو نفس الحاجة كيف ما درنا مع بوتيت اش قصيناها، نفس الشيء مع EN غادي نحاولو نقصيوه لأنه ما داخلش في لي كوردوني sphériques. Donc la première figure plane غادي يكون فيها EZ، غادي يكون هنايا EN، et بيناتهم غادي يكون le vecteur unitaire ER. Et l'angle entre EZ et ER شنو كتساوي؟ كتساوي θ. La deuxième figure plane غادي يكون فيها EX، EY et EN. Donc هنايا غادي يكون عندي EY، هنا غادي يكون عندي EX، بيناتهم غادي يكون le vecteur EN avec l'angle entre EX et EN هي l'angle phi. بنفس الطريقة هنا غادي نخرجو شنو كيساوي ER. ER يساوي هو الكوسينوس دو θ suivant le vecteur EZ plus sinus de θ suivant le vecteur EN. نجيو للحالة الثانية، هنايا غادي نخرجو لو فيكتور EN يعطيني بلي EN يساوي cosinus de phi suivant le vecteur EX plus sinus de phi suivant le vecteur EY. غادي ناخدو EN من هنايا وغادي نعوضو في هاد البلاصة هادي. فشنو غادي يبقى ليا؟ غادي يبقى ليا ER، غادي يبقى ER يساوي cosinus de θ selon EZ plus sinus de θ fois cosinus de phi suivant EX plus sinus de phi suivant EY. ثم نشرو هادشي هذا غادي يبقى ليا sinus de θ cosinus de phi suivant EX plus sinus de θ sinus de phi selon EY plus cosinus de θ suivant EZ. Donc هذا هو le vecteur ER en fonction ديال le vecteur de la base cartésienne. بقى لينا le vecteur Eθ. Le vecteur Eθ بنفس الطريقة حنا كنعرفو أن le vecteur Eθ راه perpendiculaire على ER ولكن في le sens de rotation de θ، يعني غادي يكون في هاد البلاصة هادي. اتونسيون ديرو بهاد الشكل هذا لأنه هاد القضية الثانية اللي درت كنلاحظو أن θ مع هاد لو سونس ديال هاد لو فيكتور الثاني اللي درت راهم اوبوزي، وبالتالي خصنا نراعيو أنه Eθ هي هادي. وغادي نديرو نفس الشيء، يعني غادي نحاولو نطولو هاد لو فيكتور اللي هو اولا نطولو لو فيكتور EZ باش تعطيني هنا ناقص EZ. ناخدو لو فيكتور θ اللي من هنايا، لو فيكتور θ غادي يكون هو هذا، ونديرو نفس الشيء. فلو فيكتور Eθ شنو غادي يساوي؟ Eθ يساوي هو الكوسينوس دو θ suivant le vecteur EN plus sinus de θ suivant le vecteur ناقص EZ، يعني ناقص sinus de θ suivant le vecteur EZ. ثم غادي نعوضو EN بهاد ليكسبرسيون اللي خرجنا من هنايا، بقى ليا cosinus de θ fois cosinus de phi suivant EX plus sinus de phi suivant EY moins sinus de θ suivant le vecteur EZ يساوي غادي نشر هادشي تبقى ليا cos de θ cos de phi suivant EX plus sinus de θ sinus de phi suivant EY moins sinus de θ suivant EZ. Donc هذا هو le vecteur Eθ. Il nous reste le vecteur Eφ. عندنا جوج الطرق باش نحسبوا le vecteur Eφ. La première كنعرفوا أن la base ER Eθ Eφ est une base directe.
وبالتالي غيكون او ار فيكتوريال او تيتا كيساوي او في. غنحسبو بهاد لا ميثود هادي. لا دوزيام ميثود غادي نجيو للشكل ونخرجو اون اوتر فيغور بلان. لو فيكتور او في فين جا في هاد لو بلان هذا او اكس ايكغيك، وغادي نرسمو مرة أخرى. أولا عندنا ديجا ياك، عندنا ديجا او اكس ايكغيك، كنعرفو أن لو فيكتور او في بيربونديكولير على لو فيكتور او ان في لو سونس دو روتاسيون ديال الفي. دونك غادي يجي في هاد البلاصة هادي ديجا عندنا هاد لو عندنا هاد لا فيغور بلان، وبالتالي غادي يكون هذا هو لو فيكتور او في. إذا مباشرة شنو تيساوي او في؟ غادي نطول هذا لونغل في هي هادي، غادي يكون عندي او في كيساوي الكوسينوس دو تيتا suivant le vecteur EY ناقص sinus de θ suivant le vecteur EX. دونك هادي مباشرة le vecteur E phi يساوي cos de θ suivant le vecteur EY ناقص sinus de θ suivant le vecteur unitaire EX. دابا غنمشيو نحسبو لي غروندور سينيماتيك اللي هما le vecteur position, vecteur vitesse et vecteur accélération. ونبداو بلو فيكتور بوزيسيون، هذا كنخرجوه غير من الشكل مباشرة. دونك لو فيكتور بوزيسيون اللي هو لو فيكتور او ام دابخي لا فيغور غادي نلقاو بلي كتساوي ار فوا لو فيكتور اونيتير او ار. دونك هادشي شنو غادي يعطيني؟ لو فيكتور فيتاس غادي نديرو ديريفي قبل واحد لو فيكتور ما هضرتش عليه بزاف اللي هو لو فيكتور ديبلاسمون، لو فيكتور ديبلاسمون إليمونتير يمكن ما هضرش عليه في الحصة ديال السينيماتيك. وهاد لو فيكتور هذا ماشي شي حاجة، لو فيكتور دي او ام بلا ما نقسمو على ديك دي تي. يعني فاش غنقسمو دي او ام على دي تي كنحصلو على لو فيكتور فيتاس. اما لو فيكتور ديبلاسمون إليمونتير هو لو فيكتور دي او ام. يعني شنو هو لو فيكتور دي او ام؟ هو لو فيكتور ام بريم في حالة ما لو بوان ام دار واحد لا فارياسيون دو بوزيسيون اللي هي انفينيتيسيمال. يعني مثلا لو بوان ام كان هنايا ثم بدل البوزيسيون ديالو بواحد المسافة اللي هي صغيرة بزاف، كنقولوا انه دار واحد ان شونجمون دو بوزيسيون اللي هو انفينيتيسيمال. في هاد الحالة هادي كنعرفو لو فيكتور ديبلاسمون إليمونتير كنرمزولو بالدي او ام اللي كيساوي لو فيكتور ام بريم. دونك دي او ام اشنو تيساوي؟ يساوي دي ار سولون او ار. القواعد هما نفسهم القواعد ديال الاشتقاق. يعني هنايا عندي دي ديال ار سولون او ار، شنو غادي ندير؟ فحال غادي نديريفي ار، يعني غنكتب غير دي ار فوا لو فيكتور اونيتير او ار بلوس هاد المرة غادي نخلي ار وغادي نديريفي او ار. ولكن هذا راه ما كيتسماش ديريفي، لانه باش يتسمى ديريفي خاصني نقسم على الزمن على دي تي. المهم حنا دابا كنهضروا غير على لو فيكتور ديبلاسمون إليمونتير. غادي ندوزو دابا لو فيكتور فيتاس. فيكتور فيتاس اشنو تيساوي لو فيكتور فيتاس en fonction ديال لو فيكتور ديبلاسمون إليمونتير؟ دونك لا فيتاس دو ام par rapport au référentiel cartésien R يساوي هو دي او ام sur dt par rapport au R يساوي، هنا غادي تبقى ليا دي ار sur dt اللي هي ار بوان فوا ار بلس ار فوا دي ار sur dt par rapport au référentiel R. يعني باش دابا نعرفو لو فيكتور فيتاس غادي خصنا نعرفو شنو هي لا ديريفي ديال او ار ديال لي كوردوني سفيريك. كيفاش غادي نعرفو هاد شنو كيساوي هذا؟ غادي نرجعو لهادوك لي ترانسفورماسيون اللي درنا دابخي لي فيغور بلان. لقينا بلي او ار كيساوي هاد القيمه هادي اللي هي الكوسينوس دو تيتا سويفون او زد بلس سينوس دو تيتا سويفون لو فيكتور او ان. هاد او ان مهم بزاف لانه غادي نعتمدو عليه في الخدمه ديالنا كامله. وعلاش غادي نعتمدو عليه؟ لانه ديجا خدمناه، حيت هاد لو فيكتور او ان هو نفسه لو فيكتور او ار ديال لا باز سيلندريك. وبالتالي القواعد ديال الاشتقاق اللي كنا خرجناهم غادي يبقاو صالحين هنايا. دونك غادي ننقل هاد ليكسبرسيون ديال او ار اللي عندي هنايا كوس دو تيتا سويفون او زد بلس سينوس دو تيتا سويفون او ان. دونك نجيو لهنا ونحسبوا هذيك لا ديريفي بوحدها دي او ار سور دي تي بارابور
AR يساوي d sur dt ديال cosinus de θ suivant le vecteur EZ plus sinus de θ suivant le vecteur EN يساوي. بالنسبة للديريفي ديال هاد الأولى هادي ساهلة بزاف، اللي هي شنو هي θ موان θ بوان فوا sinus de θ فوا لو فيكتور EZ بلوس بالنسبة للسينوس دو θ فوا لو فيكتور EN هنا عندي برودوي دو دو فونكسيون، غادي نديريفي الأولى غتعطيني θ بوان فوا الكوسينوس دو θ فوا لو فيكتور EN، وغادي ندير بلوس وغادي نخلي هاد المرة السينوس دو θ وغادي ندير الديريفي ديال EN بارابور au temps بارابور au référentiel R. دابا هاد دي ديال EN sur dt اشنو كتساوي؟ هي نفسها الديريفي ديال لو فيكتور ER ديال لا باز سيلندريك، ولكن منساوش انه في لا باز سيلندريك كان عندي هاد لو فيكتور اللي عندي هنايا اللي هو في لو بلان او اكس اي كنا كنسميوه تيتا، وهذا كنا كنسميوه او تيتا، وهاد او ان هذا كنا كنسميوه او ار. لذلك شوف معايا هاد المماثله اللي غادي ندير دابا. الا قلت لك دابا بلي دي او ار سور دي تي في لي كوردوني سيلندريك كانت كتساوي تيتا بوان فوا او تيتا، في هاد الحاله هادي عندنا شنو؟ عندنا دي او ان سور دي تي كيساوي في بوان سولون او في بوان سولون او في. إذن غادي نجي نعوض هنايا، بقى لي موان تيتا بوان فوا سينوس دو تيتا فوا لو فيكتور او زد بلوس تيتا بوان فوا الكوسينوس دو تيتا فوا لو فيكتور او ان بلوس سينوس دو تيتا. لقينا بلي كيساوي هاد دي او ان سور دي تي كيساوي في بوان فوا لو فيكتور او في. ولكن مازال عندنا واحد المشكل، خاص تكون هاد ليكسبرسيون ديال دي او ار سور دي تي تكون مكتوبة في لا باز سفيريك، يعني لي فيكتور اللي يكونوا عندي هنايا هما لو فيكتور او في او ار او تيتا، يعني هاد او ان هذا مع او زد ما خصهمش يبقاو. شنو غادي ندير هنايا؟ غادي نعمل بتيتا بوان، تبقى لي تيتا بوان فاكتور كوسينوس دو تيتا سويفون لو فيكتور او ان موان سينوس دو تيتا سويفون لو فيكتور او زد بلوس في بوان سينوس دو تيتا سويفون لو فيكتور او في. هاد الكوس دو تيتا سويفون او ان ناقص سينوس دو تيتا سويفون او زد غادي نشوفو واش هي ليكسبرسيون ديال ان فيكتور اللي هو كنعرفو ديجا. دونك كوسينوس دو تيتا سويفون او زد بلوس سينوس دو تيتا سويفون او ان، عندي هنايا موان، دونك ماشي هو هذا ولكن ان اوتر فيكتور، حيت عندي كوسينوس دو تيتا سويفون او زد موان سينوس دو تيتا سويفون او ان، ماشي هو لو فيكتور او ار. واش هو لو فيكتور او تيتا؟ كوسينوس دو تيتا سويفون او ان ناقص سينوس دو تيتا سويفون او زد. دونك هذا هو لو فيكتور او تيتا، دونك تيتا بوان او تيتا بلوس في بوان سينوس دو تيتا سويفون لو فيكتور او في. دونك هذا هو دي او ار سور دي تي بارابور ا ار في لي كوردوني سفيريك. بقى لينا دي او تيتا سور دي تي و دي او في سور دي تي. دونك بعدا واش غادي نحتاجو دي او تيتا سور دي تي؟ ما محتاجينوش، حيت عندنا دابا لو فيكتور فيتاس، غادي نمشيو نعوضو في لو فيكتور فيتاس. هنايا غتبقى ليا لا فيتاس دو ام بارابور ا ار يساوي ار بوان سولون او ار بلوس ار بوان سولون او ار بلوس ار فوا هادشي هذا، يعني فوا تيتا بوان سولون او تيتا بلوس ار فوا في بوان فوا سينوس دو تيتا فوا لو فيكتور او في. دونك هذا هو لو فيكتور فيتاس. بقى لينا لو فيكتور اكسيليراسيون اللي غادي يكون فيه بزاف ديال الخدمه، يعني مع لي ديريفي شويه طوال. دونك لو فيكتور اكسيليراسيون، دونك بنفس الطريقه هو لا ديريفي ديال لو فيكتور فيتاس، l'accélération de m par rapport à r يساوي la dérivée de la vitesse du vecteur vitesse par rapport au référentiel r يساوي. نبداو بلا ديريفي ديال r بوان فوا r. اشنو غتعطيني؟ نديريفي الاولى يعني غنديريفي r دو بوان وغادي نخلي er plus r بوان فوا der sur dt. ديجا عندي l'expression ديالها بلوس
عندي هنا ار فوا تيتا بوان فوا او تيتا، يعني برودوي ديال 3 فونكسيون لا ميثود اللي غادي نستعمل. وبالتالي هنا غادي خصني نفرق هاد القضيه هادي. نبداو ب لا ديريفي ديال ار فوا تيتا بوان ونخليو او تيتا، ونديرو بلوس هاد المره نخليو ار فوا تيتا بوان نديريفيو او تيتا، بلوس عندي هنا ار فوا في بوان فوا سينوس دو تيتا فوا اي في. يعني هنا برودوي ديال 4 فونكسيون. هاد القضيه شويه طويله هنايا، ولكن هنا غادي نفرقوها. لا ديريفي ديال ار فوا في بوان فوا سينوس دو تيتا ثم نكونسيرفيو اي في، بلوس هاد المره نخليو ار فوا تيتا بوان فوا سينوس دو تيتا ونديريفيو او في. دابا باش نحصلو على ليكسبرسيون كامله خاصنا جوج الحوايج، خاصنا الديريفي ديال او تيتا وخاصنا الديريفي ديال او في. غادي نديرو نفس الطريقه كيف ما درنا مع او ار. دونك نبداو ب او تيتا. دونك لا ديريفي ديال او تيتا اشنو كتساوي؟ غادي نمشي ناخد ديك ليكسبرسيون اللي خدينا سابقا، يعني من لي فيغور بلان، كوسينوس دو تيتا سويفون او ان ناقص سينوس دو تيتا سويفون او زد. دونك الكوسينوس دو تيتا suivant le vecteur En moins sinus de θ suivant le vecteur Ez. طبيعة الحال dérivé par rapport au référentiel R يساوي بالنسبة لناقص sinus de θ فوا Ez هذيك نعرفو شنو هي الديريفي ديالها، هي moins θ point cosinus de θ suivant Ez. عندنا الإشكال في الكوسينوس دو تيتا فوا لو فيكتور او ان. غادي نديريفي الكوسينوس دو تيتا غتعطيني موان تيتا بوان فوا سينوس دو تيتا، وغادي نكونسيرفي لو فيكتور او ان، وغادي ندير بلوس هاد المره غادي نكونسيرفي الكوسينوس دو تيتا، وغادي ندير الديريفي ديال او ان. الديريفي ديال او ان لقينا بلي كتساوي في بوان فوا لو فيكتور او في. بنفس الطريقه هاد المره غادي نعمل بتيتا بوان هنايا، ولكن تيتا بوان مع هادي طبيعه الحال غتبقى ليا، ولا نعملو بموان تيتا بوان تبقى ليا فاكتور ديال الكوسينوس دو تيتا suivant le vecteur Ez plus sinus de θ suivant le vecteur En plus le cosinus de θ fois phi point fois E phi يساوي هاد cos de θ suivant Ez plus sinus de θ suivant En هو ان فيكتور اللي ديجا تعاملنا معاه. cos de θ suivant Ez plus sinus de θ suivant En هو le vecteur ER. دونك غادي نعوض هنا ب ER تبقى ليا موان θ point fois ER plus phi point fois le cosinus de θ fois le vecteur E phi. Donc هذا هو la dérivée ديال E θ. بقى لينا لو فيكتور E phi. عندنا جوج طرق باش نتعاملوا مع لو فيكتور E phi، سواء ناخذوا ليكسبرسيون ديالو من لي فيغور بلان ونطبقوها بالشي، اولا حنا كنعرفوا ان لو فيكتور E phi ديال لا باز سفيريك هو نفس لو فيكتور E θ ديال لا باز سيلندريك. يعني حنا ديجا تنعرفوا بلي دي E θ sur dt في la base cylindrique كتساوي moins θ point fois ER. دونك شنو غادي يكون الديريفي ديال E phi بالنسبة للزمن بارابور R في لي كوردوني سفيريك غيكون هو moins phi point هاد ER هو En. ثم غادي ناخدو هاد لو فيكتور En وغادي نعاودو ليكسبرسيون ديالو في la base سفيريك. نشوفو شنو كيساوي لو فيكتور En. لو فيكتور ان في لا باس سفيريك ديجا ما خرجناش، ولكن نقدروا نحدوه انطلاقا من من هنايا. لو فيكتور ان كيساوي الكوسينوس دو تيتا سويفون لو فيكتور او تيتا بلوس سينوس دو تيتا سويفون لو فيكتور او ار. دونك الكوس مع او تيتا والسينوس مع او ار. دونك يساوي موان في بوان كوس دو تيتا سويفون لو فيكتور او تيتا plus sinus de θ suivant le vecteur ER. باش ما نتلفكمش نحيد هادشي هذا، حيت هادشي اللي كنت كاتب هنايا خاص بلي كوردوني سيلندريك. دابا لقينا الديريفي ديال او في، لقينا الديريفي ديال او تيتا، بقى لينا دابا غير التعويض في ليكسبرسيون ديال لو فيكتور اكسيليراسيون. وبقى لينا الحساب ديال هاد الديريفي هذا شويه طويل لانه فيه 3 فونكسيون وهذا فيه 2 فونكسيون. المهم بقى لينا غير الحساب. بطبيعة الحال ما كاينش اللي كيقدر يحفظ بحال هادشي هذا لانه شويه صعيب، وغالبا ما كنتعاملوش مع هاد لاباز هادي لانه كيما كتشوفوا الحساب فيها طويل شويه. وهنا كيجي داك السؤال علاش كنستعملوا لي كوردوني سيلندريك وعلاش كنستعملوا لي كوردوني سفيريك.
فاش كيكون عندي واحد لو موفمون ديال ان بوان ماتيريال اللي هو في اون سفير، يعني لو موفمون في الاخر ديكري اون سفير او لا ان سيلندر او لا ان سيركل. في هاد الحالات هادو كيكون من الافضل اننا نستعملو لي كوردوني بولار ولا لي كوردوني سفيريك ولا لي كوردوني سيلندريك. علاش؟ لانه الا لاحظتو في لي كوردوني كارتيزيان دائما لو فيكتور او ام كيكونوا فيه 3 كومبوزونت، une selon x, une selon y et une autre suivant ez. يعني 3 كومبوزونت x فوق x y فوق y plus z فوق z. ولكن في لي كوردوني بولير مثلا عندي او ام يساوي r فوق r فقط. كذلك في لي كوردوني سفيريك عندي r فوق r. اذا كنصغروا لي دوغري د ليبرتي اللي كنخدموا بهم. فبلاصه ما نخدم ب x بوحدها و y بوحدها و z بوحدها عندي 3 زيكواسيون اوغير غتكون عندي اون سول اللي هي نعرف غير ليكسبرسيون ديال r كومون فاري اون فونكسيون لو طون وعندي لو فيكتور او ار. هذه هي لافونتاج ديال هاد لي كوردوني بكل بساطه.